الفيديو ما تنمسح اول البداية. وين زرعنا وين عملنا البيت، فريقكم الكامل كله بطيق بعمله وفريقكم اياه. وهذا اول بداية بس الفيديو مسح هذاك، راح قصدي فيديو اول مباشرة مسح، وراح فريقكم الباقي. يلا باي، شوفوا الباقي بعدين.